حبايبي بدي اعمل صينية خضرة مع الدجاج، طلعتها من الفريزر. هاي باذنجانة وهي كوسايات وهي بطاطتين وهي بصل وثوم بندورة قشرتها، وهي فليفلات رومي، وهي واحد اخضر، وهي جزرة. طيب عم افرمهم هيك بالشكل هذا. دجاج غسلته وعصرت له ليمونة، هون حطيت كاتشب ولبن، رح دبس رمان، وحطيت دبس رمان وزيت زيتون، وهي ليمونة، وراح احط شوية صلصة خفيفة. حبايبي حطيت معجون طماطم معاهم، وهي توم powder، وهون البهارات اللي رح استخدمها قرفة وزعتر بري وفلفل اسود، كزبرة، كركم، كمون، بابريكا الحراقة او فلفل احمر حراق. هلا رح احط سماق بلدي، وهي السماق، أنا ملحتهم، ما كنت مصورة الملح. هذه بندورة أنا عاصرتها على الخلاط، ضربتها على الخلاط. حبايبي هاي الخضرة تبلتها، فردتها بالصينية. هلا راح احط فوقيهم قطع الدجاج. شوفوا هالمنظر قبل لا ادخلها على الفرن. طبعا انا راح اغطيها، الفها بالورق الفضي وادخلها على الفرن شي ساعتين الا ربع، من ساعة ونص لساعتين الا ربع. هيدي هي الرز، عملت رز بالزبدة والزعفران. هلا بدي اطلع، تمر عليها ساعتين الا ربع، رح طلعها بالصينية. بسم الله الرحمن الرحيم. اوه مهروسة، مهروسة هرس. رح احطها 5 دقايق تتحمر من فوق وبس. حبايبي هي حمرتها بالفرن، شوفوا ما احلى المنظر، شايفين؟ ما شاء الله. طبعا هذا لزق بالورق، كان مفروض احط ورقة زبدة فوقه وعادي. ريحتها بتشهي بتشهي بتشهي. حبايب قلبي شوفوا هالمنظر ما اجمله، والريحة غير شكل. طبعا رح ياكلوا جرجير معها. جرجير انا بقطفه وبغسله وبلفه بورق فضي بحطه بالثلاجة. شايفين هالمنظر ما اجمله؟